هاي اكو سالفة زلمة يحب له بنية وابوها ما يقبل ينطيها لان عنده علاقة بيها عند، فهو وعمها، فعندهم شايب بالبيت سمع بالسالفة، صاح لهم لابوها ولعمها، قال لهم ليش ما تنطوها، هي موافقة، تحبه ويحبها بمشاعر صادقة، لفوا سمعتكم وزفوها ببلاش، اذا ما تنطوها تبقى مصادقة، انطوها خل ترتاح، انطوها خل ترتاح، رايدتها الحلال لا يطخ براسها ويا تنهزم، هي البنية تحب تصير طير، لو تحطوها بقفص ما تلزم، لو كتفتها جداف، لو كتفتها جداف وتعصب العيون تطلع من الشباك لو رادت تخون.